كما تشاهدون الطريقة تعتمد على البصل والسكر. الوصفة كالتالي: نحضر بصل طبيعي كما تشاهدون. بعد ذلك يتم تقطيعه شرائح بهذه الطريقة، شرائح. نضع كالتالي: نضع الشريحة بهذه الطريقة، ثم نضع كمية من البصل كمية من السكر على البصل بهذه الطريقة، ثم نضع شريحة أخرى بهذه الطريقة، ونضع بصل ونضع نفس الأمر سكر على البصل بهذه الطريقة، ثم نضع الشريحة التالية، ثم نضع السكر، وهكذا حتى تنتهي كل البصلة. يتم تقطيع البصل كما تشاهدون بسماكة نصف سنتي، شرائح نصف سنتي. بعد أن يتم وضع السكر مع شرائح البصل كذا، يترك البصل في الثلاجة لمدة 8 ساعات. بهذه الطريقة هو يترك البصل في الثلاجة لمدة 8 ساعات. بعد ذلك ما يخرج من البصل أو من عصير البصل تخرج مادة سائلة أو يزل البصل، كما نقول نحن يزل البصل، تنزل المية اللي بتخرج من البصل إن شاء الله سوف نستخدمها للعلاج. الآن أخرجنا البصل من الثلاجة بعد تقريبا 8 ساعات، وكما تشاهدون هناك مادة سائلة في أسفل الصحن، سوف يتم إنزالها في الكوب كما تشاهدون. هذه المادة السائلة. بعد ذلك يتم أخذ هو الكوب المادة التي خرجت من البصل، يتم أخذ 2 سنتي إلى 3 سنتي أو 4 سنتي 3 مرات يوميا. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، ونتمنى أن يساعد هذا الفيديو كل الإخوة وكل الناس المصابين بالسعال أو الكحة أو التهابات الصدر الشديدة نتيجة الكحة أو نتيجة السعال. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى فيديو آخر.